بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تكونوا بخير انتم والديكم والأهل والعائلة. الوصفة تاع اليوم هي وصفة رائعة جدا كديرها الوالدة الله يرحمها بكميات كبيرة في البيت، والدار تولي ريحتها كلها ريحة زرارع. كما تعرفوا الزرارع ريحتهم تهبل. الوغ نبدو بسم الله. عندي كميه تاع جلجلان، الكميه اللي تقدروا ديروها كل ما كثرنا كل ما يجي بنين بزاف. الوغ هنا عندكم جلجلان اني نحمص فيه شويه في مقله تكون ثقيله. الزرارع عندكم حبه حلاوه، زريعه البسباس والشنان. الوغ هذوك النقاط اللي تشوفوا فيهم قهويين، هذا الماغون هذا الشنان، وهذيك اللي كبير هو زريعه البسباس، وحبه حلاوه تجي خضره وتجي صغيره. الجلجلان غادي نقسم على 2، النصف غادي نطحنوه نصف طحنه ما ديروهش فرينه، ديروه وين تبقى مدشش. دوك تشوفوا كيفاش النتيجه. فوالا. الوغ هنا درت النصف طحنته نصف طحنه مع اللي يكون مقلي شويه يعطيكم ريحه تهبل، والنصف الاخر خليته حب. الوغ انا في الكعك غادي ندير نصف حب ونصف مدشش. الوغ نبدو. فوالا. بيان سور ما تنسوش الملح، لانه الملح ضروري في كل المأكولات المالحه ولا المأكولات الحلوه. هادو هما الزرارع نتاعنا، كنت نقيتهم، قلعنا داك الحجر، قلعنا الزوائد، قلعنا العيدان، ومسحتهم بسربيته، قلعت وغربلتهم قبل ما نمسحهم، طاح منهم دوك العيدان رقاق تراب اي حاجه، ومن بعد مسحوهم غير بان شيفون تخلصوا من هذيك الغبره. الوغ هنا عندكم نصف كاس تاع ماء الزهر. انا ما عنديش ماء الزهر، عندي لافاني تاع الزهر ولا تاع عطر ماء الزهر، درتها في نصف كأس من الماء تعطيكم نفس النتيجة. ها هي دونك هذه لافاني تتباع تاع ماء اغوم تاع ماء الزهر. الوغ نخلط مليح، غادي نديرها كيما هاك نصف كأس تاع ماء الزهر. نبدو بسم الله. الوغ نزيدو عليها نصف او فوق النصف شويه كأس من الزيت. دونك هنا ان دومي فيغ دويل، ولا تزيدوا فوق النصف شويه ان فيغ موان دو دوا دويل، كأس ناقص أسبوعان من الزيت. عندكم كأس من السكر. السكر هنا توجور على حسب الذوق، والكعك يبغي شويه السكر لانه فيه الزرارع، والزرارع يمتصوا هذيك السكر. دونك ماذا بكم ديروا ان فيغ اونتي كامل بالنسبه للناس اللي يبغوا الحلاوه، اما بالنسبه للناس اللي ما يبغوش الحلاوه يديروا كأس قل أسبوعان. فوالا. الوغ هنا غادي نديرو حبه بيض كامله، ان اوف اونتي بلوس ان بلون دوف، بيضه كامله زائد بياض بيضه. وهذاك الصفار شنديرو به، هذاك ندهنو به الوجه نتاع الكعك نتاعنا. الوغ ان جون دوف بور باديجوني لي غاتو نتاعنا ولا الكعك. دونك هنا بيان سور غادي نديرو لافاني، ولافاني بيان سور حنا غادي نديروها فوق البيض، مع اننا دايرين الغبره تاع ماء الزهر لافاني تاع الزهر، ورانا دايرين الزرارع. هادو دائما كي نديروهم في الكعك يقلعوا لنا الريحه نتاع البيض. الوغ هنا نخلط مليح، نحاولوا نذوبوا هذاك السكر، وما ننسوش الملح لانه الملح ضروري في المملحات، وفي لي غاتو ميم لي غاتو نديرو فيهم اون بانسي سيل. الوغ نخلط مليح، نحاولوا نذوبوا هذاك السكر. الوغ دروك جا وقت تاع الزرارع، نقيسوا هاد الزرارع اللي هما 3 حبه حلاوه، زريعه البسباس و الشنان. دونك هادو تقوم عند اللي يبيع الاعشاب اللي يبيعوا توابل، تلقوا عندهم هادو زرارع نتاع الكعك. جلجلان نصفه حب والنصف الاخر مطحون نصف طحنه، ماشي داك الطحين كاع تاع اللي يولي فرينه. هنا عندي زريعه لا عندي زريعه نو حبه حلاوه، عفوا حبه حلاوه مطحونه، ديت منها اون كويير باش نعزز الذوق نتاع الزرارع نتاعنا. خلطوا مليح بالفوي باش يطلقوا هذوك الزرارع، ولا خلطوا باليد، ولا باي حاجه تكون عندكم فوي ولا بيدكم. ونخلط مليح، ندخل مليح هذوك الزرارع في الماء اللي درناه والزيت والسكر والبيض. الوغ دروك لا فارين مع ان ساشي دو لوفور شيميك وزن 10 غرام، ان ساشي دو لوفور 10 غرام بلس لا فارين، حتى نتحصلوا على اون بات اللي نقدروا نشكلوا بها حبيبات تاع الكعك نتاعنا. الوغ هنا فوالا لا لوفور 10 غرام بلس لا فارين، الفرينه او الطحين زائد خميره كيميائيه وزن 10 غرام. الوغ غادي نخلطوا كلشي مع بعض حتى نتحصلوا على عجينه اللي نقدروا نشكلوا بها حربوش. غادي تشوفوا معايا كيفاش العجينه كي دايره نتحصل عليها. ما ديروش عجينه مشققه
وما نديروش عجينه لاصقه في اليد بزاف كيما نتاع لامونا. نو، هنا غادي نديرو عجينه اللي نقد نشكل بها حربوش وما يكونش مشقق. الوغ هنا نخلطو وما نعجنوش، لانه الكعك ما ينعجنش. هذا ماراش كعك الخامر، هذا الكعك اللي فيه خميره كيميائيه، يعني كيما السابلي. كما تعرفوا الكاطو ما يتعجنش، والكعك هذا اللي يجي بالخميره الكيميائيه ثاني هو ما يتعجنش. الوغ نلمدو حتى نتحصلوا على عجينه. يعني هذا يفكرني بالوالده الله يرحمها، كدير لنا بكميات كبيره وتعمر في، يعني احنا نقولوا المكب تاع الحلفه. المكب تاع الحلفه تعمر بهم هذا الكعك، لانه ما يجيش في البلاستيك. احنا غادي نتحصلوا على كعك مقرمش، يعني كي يجي صابلي كون نديروه في البلاستيك ولا نديروه في يعني في قوابس تاع بلاستيك غادي يفقد هذيك القرمشه نتاعه. كانت الوالده ديرهم لنا في الحلفه، ولا لا عندكم مكب تاع الحديد، يعني قابسه تاع حديد كبيره ديروا فيها هذا الكعك. الوغ هذا هو التشكيل. انا درتهم يعني صغار بزاف، يعني حجم صغير اللي ناكلوه يعني في خطره باش ما تضيعوش. ديروا دوائر، اللي ما يقدش يدير دائره يعني ما يقدش يتحكم يعني في الحجم، يدور على كاس تاع الماء، دوروا عليه يعني في الجهه اللي نشربوا فيها، قلبوا الكاس وديروا الحربوش عليها وقطعوا، يعني الدوائر يجوكم متساويين. على الطريقه التقليديه كاع تعرفوها، يعني تقطعوا جهه وتدخلوا الجهه الاخرى فيها وتعدلوها هكا بيديكم، وديروا هاد الاشرطه اللي هو الكعك التقليدي بالمقص ولا بالسكين. ليسونسيال تحصلوا على هذا الشكل. الكوشه نتاعي راهي شاعله يعني على 180 درجه، نشعل من تحت. كي يطيب من تحت ونشوف داك اللون الذهبي، يعني داك اللون اللي يجي هكا يعني ذهبي غوز، الوغ نشعل من الفوق باش يطيب من الفوق ومن تحت او ميم طون، ويعطيني يعني شكل رائع. والبنه مش قاش نقول لكم، يعني كم تعرفوا الزرارع كي يزيدوا يطيبوا في لو فوق مع الكعك يعطي ريحه، مع الجلجلان، مع زريعه زريعه البسباس، حبه حلاوه، الشنان، يعني كل هادو روائح طيبه يعني، وتعطيكم بنه تهبل في الكعك. هذيك البيضه اللي خليناها ولا هذاك لو جون دو اللي خليناه، زدت له هنا عطر الليمون، ولا ديروا نسكافيه ولا الخل ولا الحليب اللي عندكم. انا عطر الليمون يعني صراحه يعطيني لون يهبل، لون شباب. ان شاء الله تجربوه وتتوافقوا فيه. تدهنوا كاع الحبات وتدخلوهم ديريكتومون. هذا ما يخمرش، هذا غير نكمل منه نديره يطيب منه، يعني نتيجه ولا اروع تهبل. شوفوا قدامكم النتيجه كيفاش. الوغ يجي مرمل بنين، يجي مع قهوه حليب، يجي مع اتاي، يعني خلوه يطيب مليح من تحت ويطيب من الفوق. ما تخلوش بيض، لانه الكعك ما يجيش بيض، ما يجيكمش بنين وما يجيش شباب. يعني هاد الطريقه تاع الوالده ترحموا عليها الله يرحمها ويوسع عليها بكل اسرارها، يعني طريقه سهله وسريعه والنتيجه يعني ولا اروع تهبل. يعني كنا نديروه مع اتاي ولا مع قهوه حليب، يعني صراحة كعك ولا أروع. إن شاء الله تجربوه في عيد الأضحى المبارك، ويدخل علينا وعليكم بالصحة والعافية إن شاء الله. والله يشافي مرضانا والله يرحم موتانا والله ينجح كاع التلاميذ بشهادة البكالوريا وشهادة التعليم المتوسط. نقول لكم تهلاو في رواحكم وفي والديكم كتر كتر كتر. شهية طيبة وإلى اللقاء.